مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم جل. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي أمهبت ريح من تلقاء كظيمتي وأومال البرك في الماء من إلمي. فما لي عينيك إن قلت كفو فغمتا وما لي قلبك إن قلت استفق يا هيمي. أيحسب صعب أن الحب منقتم ما بين منسجم منه ومنقرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لولا الهوى لم ترك دم ان على تولي وعلى ارك تعلي ذكر الباني والعلمين. فكيف تنكره من بدا ما شهدت به عليك عدول دمعي وسقمي. واثبت المجد خط الابرات وغنى مثل البهار على خديك والعنمي. نعم سارا طيف من اهوى فاعرقني والحب يترد لذاتي بالعلمي. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نائمي في الهوى اذري مغزرة مني اليك ولو انصفت لم تلومي. عادتك حاليا لا سري بمستتيري عن الوشاة بلا دائب منهسمي. محتاني نسهلا كلست أسماؤه إن المحب أني أزالي في صمامي. إني داهمت نسوي الشيب في عذلي والشيب أبعد في نسر أني تهمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير في الخلق كلهم. فإن أمارتي بالسوء متى أضعت من جهلها بنادي الشيب والهرم. ولا أعدت من الفعل الجميل قيرا ضيف آلا لما براس غير مهتشم. لو كنت أعلم
ختم تو سرم بداری منه بالقتم ملی میرا دیجی بائم من غابایتها کما یورد جی ماوی خیلی باللجمی فالا ترم بالماء سوی کسرا شهوتها ان طاع ما یکوی شهوت النهمی صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی کا خیر الخلق کلهم والنفس کتفلین تهمل ہو شبا علی حب الرغائی وئی تفتم ہو یم فاطمی صرف ہوا ہوا حاضر انتو ولیہو ان الہوا ما توا لا یسمی او یسمی وراہی ہوا ہی افیر ارمالی سائیمتون وائنہی یستہلتی مرعا فالا کم حسانت لذتا المرعی قاتیلتا من حیث لم یدرئا نحس ما فی دسمی مغشا داسا عیسی میں جو اوام شیبائی فاروبا مغما ساتے شرم تو ہمی وستفریغ دم آمین عین قادم تالا آج من المحارم والزمحم یتن دمی وخالی فی النفس والشیطان ورسیما وإنهما محلا نسها فتهمي ولا تطع منهما أسما ولا حكما فأنت تعريف قيد الخسم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسل الذي أكمي أمرت كالخير لا كما تأمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيمي ولا تزوب التقاب للموت نافلة ولم أصلي سوى أرض ولم أسمي سل مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم غلبت سنة من حي الله لما إله أن اشتاقت قدما هل رامي ورمي وشد من صغبي أكشاه وطبا تهر الهجارة قاش مطرف الأدمي ورمضته الجبال الشم من زأبي عن نفسه فأراها أيام شممي وأكدت زهده فيها ضرورته إن الله رورة لا تدعو على الإسلام وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لولاه لم تخرج دنيا من الأدمي محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبيون الآمرون كيف لا أحد أبرى في كون لا من هو ولا نعم هو الحبيب الذي
يرجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهمين. لا إله إلا الله فالمستمسكون به مستمسكون بهبل غير منفسمين. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكلهم من رسول الله ملتمسون. ورفا من البهر أو كشفا من اليمين. وواقفون لديه عند حدهم من نكتة العلم أو من شكلة الحكم. فهو الذي تمم ثم استعفاه هبيب بارئ النسمي. منزه عن شريك في محاسنه. فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دام دارته الناس رافين بهم. وهكم بما شئت متى فيه واهتقمي. وانسب الى ذاته ما شئت من شرف. وانسب الى قدري ما شئت من عظام. فان فضل رسول الله ليس له حد. فيريب ان هنا طيبكم بفمي. لو ناسبت قدره حياته عظما اهي اسمه هنا يدعى داري سريما. من يبتهن بما تقي الاقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهب. احيا الورى فهموما له فليس يرى. للقرب والبعد فيه غير منفهم. كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتقل الطرف من أمامي. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم مني يا منتسلوا أنه بحلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكل آيات رسل الكرام بها فإنما تسلت من نوره بهم. فإنه شمس فلهم كواكبها يظهرنا أنوارها للناس في العلم. أكرم بخلق نبي إنزاله خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم. كالزهر في طرف والبدر في شرف والبهر في كرم والدهر في همم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كأنه وهو فرد في جلالته في
أسكار هينتا فهو فيها شمي كأنما اللؤلؤ مقنون في صدفي من مدين منطقي من هو مبتسمي لا طيب يهدي لطور فلما أغلبه طوبى لي منتشقي من هو ملتثمي مولاي صل وسلم دائما أبدا يا حبيبي كخار بالخلق كلهم أبنا مولده أطيب أنصره يا طيب مبتدئي من هو مختصمي يوم تفرس في الفرس أنه قد أنذر بهلول البعث والنقم وبات إيفان كيس راوه ومنصدئ كالشمل أصحاب كيس غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسفي عليه والنار في غير من صدمي وساء سبطا قالت بحيرتها ورد واردها بالويل هنا لمي كأن بالنار ماء بالماء من بلل حزنا وبالماء ماء بالنار من غرمي والجن تهتف والأنوار سطيئة والحق يظهر من عين ومن كلمي عام وصم فائض كان البشائر لم تسمى وبركة للنار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنه بأن دينهم المعوز لم يكن وبعد ما آين في الأفق من شهب منقلات وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا أنتواري من الشياطين يكفو إثر منهزمين كأنهم هربان أبطال أبراءتي أو أسكار بالهسى من راحتين رمي لو ذنب إبادة بهم ببطن إيمان نبذ المسبه من عشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير جاءت لدواتي الأشجار سجيدة تمشي إليه على ساكن بلا قدم كأنما سطورت سطر لما كتبت فروعها من بدي الهتي في اللقم مثل الغمامات أن سار سائرة تقيه هراوتي في الهدير همي أقسمت بالقمر قلبه نسمة مبرورة القسم وما بلغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار ينهو من فالصدق في الغريب والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أرم ظن الغمام وظن الأكاب تألى خير البرية لم تنسج ولم تهم حكايات الله أغنت عن ملاءفتي من الدور إيمان عالم من اللتم ما سمان الدهر ظهر وما استاجرت به إلا وعنلت جوارا منه لم يضم ولا التمست غنى دارين بيده إلا استلمت الندى من غير مستلم لا تنكر الوقيا من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم فذاك إلى بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه أهل مهتلم تبارك الله طي بمقتسب ولا نبي على غيب بمتهم أما برأت واسبا باللمس راحته وأطلق تاريبا من ربقة الأمام وغيت سنة شبا أدوته حتى هكر هرة في العصر دومي بحار الإنجاد أو كلتل بطعام سيبا من اليم أو سيلا من الأرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم داني ووصفي
يأتي الله ظهران ظهور نار الكرام ليلا على علمي فدر يزداد هوس نوبه باب تلمون وليس ينكسك بل غير منتظمين فمات آيات حق منا رحمان محدثة قديمة صفة موصوفي بالقدم لم تقترن بذمان وهي تخبرنا ففا قد كل معجزة من النبيين إن جاءت ولم تدمي محكمات فما يبقينا من شبه لذي شقاق ولا يبغينا من حكم لا عاد من حربي أدي عادلي أملكي يا سلمي ردت بلاغتها دعوى مؤارضها رد الغيور يدا جاني عن الهرم مولاي سلمي وسالم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم لها مآل كموج البحر في بغداد وفوق جوهره في الحسن والقيم فما تؤدوا سأجائبها ولا تسام على إكثار بالسأم قرت بها عينك ريها فقلت له لقد غافرت بها لله فاعتصمي تتلوها خيفة من حر نار لظى أطفأت هر لظى من وردها شبيبي كأنها الهول تاب يلي وجوه به من العصاة وقع جاهوه كالعمم وكسيرات وقع ميزاني مدينة فالكست من غيرها في الناس لم يقوم يتجابا بها سوء تراها ينكرها تجاهلا وهو عين الهادي كيف هي تنكر العين ضوء الشمس من رمادي وينكر الفم طعم الماء من سقمي يا خير من يمم مال عفونا ساحته سعيا وفوق موت بالعين كالرسوم ومن هو الآيات الكبرى لمعتبرين ومن هو النعمة العظمى لمغتنم صاريت من حرامي ليلا إلى حرامي كما سار البدر في داجمي
من الظلم سل مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن ترقى الى ان نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وكلمتك جميع الانبياء بها والرسل تقديما مهدوم على خدمي وانت تغترق سبع سباق به في موقف كنت فيه في صاحب العلم حتى اذا لم تدق شهوا لمستبق من الجنوب ولا مرقى لمستنم قبلت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع من للمفرد الألم ما تفوز بواسط أي مستتير عن العيون بسير أي مقتتم فهزت كل فخام غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدهم وجل مقدار ما وليت من رتب وأعز إدراك ما وليت من نعم بشرى لنا بشر الإسلام إن لنا من العناية من غير منهدم لما دعا الله دعا دينا لطاعته لأكرم الرسل كنت أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رأت قلوب العيد أنباء بغثاتي كنباتي أجفال أفلا من الغنم ماذا لا يلقاهم في كل متارك حتى هكوا بالقناة لهما على وغم منذ الفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع الإقبال والرهم تمضي الليالي فلا يدرون عيدتها ما لم تقم بالله للأشهر الهرم كأن باطن ضيف حل ساهتهم بكل كرم إلى لهم العيد قريب يجر مهر خابي سم فوق صابيهتي يرمي بموج من الأبطال ملتطم كل منتدب لله مهتسب يستو بمستسيل للكفر مستلم حتى غدت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحيم مكفولة أبدا منهم بخير أب وخير بال فلم تيتم ولم تئم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أم الجبال فسل عنهم مصادبهم ما زال منهم في كل مستدم وسل هنينا وسل بدرا وسل أهدا فصول أهدف الله أدهى من الوهم المزدير البيضيء رمضا دابا فردا من العيد كل مستبد من الإمام والكاتبين بصوت الغد ما ترك أحلامهم حرف جيس إن غير منعجم شك سدا إله سيما تميزهم والبرد يمتاز بسيما من السلام تهدي إليك ريال والنسر نشرهم فتساب الزهرة في أكمام كل كبير كأن أقبله للخيل نبت ربا من شدة الحزن لا من شدة الهزم صارت قلوب العيدا من مسير
الكومي البهمي والبهمي ومن لكم براس لله نسرته إن تلقاه الأسد في أجامي حتى جيمي مولاي صلي وسال من دائما أبدا على حبيبك خار للخلق كلهم ولم ترى من ولي إن غير منتسيري به ولا من عدو من غير منقسمي أغلى أمته في هرز ملته كالليل في هل مع الأشبال في أجمي كم جدلت كلمة طلاه من جدلي فيه وكم هسامات برهان من خاسمي تفتى بالعلم في أمي معجزتان في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صلي وسال إن دائما أبدا على حبيبك خير في الخلق كلهم أدمته بمدين أستقيل به ذنوب عمر ملا في الشهر والقدم قل دعني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أتت غي الصبا في الحالتين وما حسلت إلى أهل الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري دين بدنيا ولم تسمي ومن يبيع عاجلا منه بآجله بالله الغبن في بيع وفي سلم آتي زنبا فما أهدي بمنتقل من النبي ولا أبدي بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسمية محمد وهو أفضل خلق بالذمم إن لم يكن في معاذي آخذا بيدي فضل وإلا فكن يا زلة القدم حشاه أن يغرم راجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري بدائهه وجدته لي خلاصي غير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تربا إن الهايا ينبت الأزهار في الأكم ولم أورد زهرة الدنيا التي اقتطفت يدا زهير بما أثنى على هرمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا غير الخلق كلهم صل وسلم وبارك عليه.